درنا une excellente partie. ماشي سهل باش تعاود تولي في المقابلة وين انهزمنا، كان عندنا انهزام معاهم في النهائي تاع البطولة، وين كان صعب لينا باش نعاودوا في المقابلة باش نرجعوا الانفاس. الحمد لله الفريق تاعنا وين عاود ولا و sont à féliciter اللاعبات تاعنا. On est très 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 contentes. الحمد لله، malgré que تعبنا بزاف هاد la saison، on l'a mérité.